غديروا la crème émolliente اللي غترطب لكم، غت apaiser لكم البشرة ديالكم، غتحارب لكم les taches، غتحيد لكم لكن شي تقشبير، شي قشور. غتلاحظوا واحد الفرق. الاهم في هذا الشيء كامل هو انه هاد la gamme راه رخيصه، والله البنات الا رخيصه. سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديالي. توحشتكم بزاف وغبت عليكم واحد المده. المهم كيف كنقول لكم دائما، كيشتتني عليكم غير الوقت ولا الخدمة ولا شي حاجه. المهم هذا الفيديو اللي غنديرو اليوم راه زوين بزاف، كنتمنى تبقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو. كي درتو مع سيدنا رمضان؟ مسكين غادي كيجري وما سخيناش به، وواحد الجو زوين صراحه. رمضان ما كنسخاش به بدا انا. ايوا الله يتقبل منا يا ربي. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد la gamme اللي déjà كتخرج عندي بزاف les ordonnances. كيجيو عندي les ordonnances من عند les dermatos، من les généralistes، من اي بلا. المهم les ordonnances كيجيو من اي médecin حدايا ولا بعيد. ف لاحظت انها كتخرج بزاف، ولاحظت انها كتخرج للناس اللي عندهم بشره حساسة وعاديه، يعني tout type de peau، وكتخرج حتى للوليدات الصغار، الكبار يعني. وانا كان واحد مثلا واحد la gamme درتها في راسي ولا شفتها، كنبقى كنقابلها شنو كدير مع الناس، واش كتوافق. اليوم غندوي لكم على la gamme HS. المهم راه عندي les produits كاملين هنايا، غنوريهم لكم. غنبدا لكم اول حاجه، غنبدا لكم بال gel nettoyant ديالهم اللي واعر، اللي انا جربته وخدمت معاه به مع الناس بزاف، وخدمت معاه مع les به مع les bébés، يعني الوليدات الصغار استعملوه، الناس اللي متوسطين، الناس الكبار. المهم هو هذا، راه déjà هضرت عليه في تيك توك البنات. انا هضرت عليه في تيك توك على هاد ال gel nettoyant، حيت فعلا كانوا جاو عندي بزاف ديال الناس جربوه وقالوا لي راه زوين. ف HS زوين، gel nettoyant surgras، يعني كيرطب، ما كينشفش، يعني الناس اللي عندهم la peau sèche à tendance atopique، يعني بشره ناشفة ومعرضه للنشوفيه وديك الكزيمه ديك كتكون عندنا واحد la peau ناشفة كتحكنا وعندنا فيها حساسية ولا كزيمه ولا هذا. فهذا راه anti-grattage، يعني مضاد للحكه، كيهدئ البشرة ديالنا، كيعاود يرجع لنا البشرة ديالنا كيف كانت، وما فيهش البارابين. كاتبين فيه enfants et adultes، يعني الناس الصغار والكبار. المهم هاد la gamme والله البنات الا زوينه. انا ما كنحلفش كاع على les produits اللي كنخدم بهم، ولكن gamme عجباتني غنهضر عليها. و المهم بزاف الناس غيبغيو ياخذوا produit هكا زوين، بما انه رمضان عطينا وجهنا للحرارة بزاف ولا ايدياتنا ولا هذا الفران والبوطه وداكشي، la peau ديالنا كتنشف، خاصها ترطيب، خاصها بزاف الحوايج. فخذوا gel nettoyant HS. الاهم في هادشي كامل هو انه هاد la gamme راه رخيصه، والله البنات الا رخيصه. ها نتوما سولوا على هاد ال HS، شوفوا الثمن ديالو غتصدموا، راه كبير، فيه 200 250 ml، يعني فيه 250 ml ورخيص. كما قلت لكم la peau ديالنا كيخصها الترطيب من وراء في رمضان ومن وراء رمضان، وكيخصها العناية والشميشه عاوتاني جاية والصيف جاي. فعندهم حتى la crème émolliente ديال HS، nourrit، répare، apaise و anti-grattage، حتى هي بحال gel nettoyant ديال la peau sèche à tendance atopique، بشره ناشفة ومعرضه للنشوفيه ولا الحكة ولا الكزيمه ولا شي حاجه. nourrissant، enfants، adultes، يعني الناس ال bébé صغيورين، enfants المتوسطين والكبارين. وليداتكم الا كانت la peau ديالهم ناشفه، من ورا ما كدوشوا ليهم كتبغيو ترطبوا ليهم، جاتهم حبيبات في البشرة ديالهم، مثلا بحب يعني بوشويكه ولا بوحمرون او لا الحبوب ديال الحلاوة ولا حبوب ديال شي قريصات ديال الشنيوله ولا شي حاجه، ومن بعد كيبقاو دوك البوطونات خايبين في la peau ديالنا. البشرة ديالنا قد ما رطبناها قد ما ال cicatrice كيتحيد البنات، قد ما رطبناها قد ما كيتحيد cicatrice. visage et corps، يعني ممكن تدهنيها انت لوجهك، تدهنيها لحمك، les parties intimes، لاي بلاصه. وليداتك حتى هما اي بلاصة بغيتي تدهني ليهم فيها دهني، ما تخافوش منها، راه ما فيهاش البارفان وما فيهاش البارابين. الثمن ديالها زوين. راه اهم حاجة كنقول لكم هو انه ال quantité كثيرة والثمن زوين. عندهم حتى une crème réparatrice، يعني cicatrisante، كتحيد لينا cicatrice، شي جريحه، شي حبوبه، شي cicatrice ديال شي فتحه ديال شي حاجه. هاد HS حتى هي خدمت بها بزاف المرات، crème réparatrice. شوفوا انا غنحاول نحط لكم les photos هنا، حيت غيبانوا لكم les photos مقلوبين وما غيبانوش لكم مزيان مع التليفون ومع la crème réparatrice. Sans parabènes. خدمت بها والناس كانوا محروقين، كانوا عندهم حبيبات، و vraiment مع ال traitement مع كتبقاو دهنوها راه كتحيد لكم cicatrices. هذه الثمن ديالها رخيصة البنات. المهم انايا هاد la gamme بغيتو فيها شي حاجه، راه اقرب parapharmacie سولوا عليها راه غيعطيوكم les prix. ما كنبغيش نعطي les prix حيت في les paras كاملين كل para وشنو كدير في les prix ديالها. فانا اللي غنقدر نقول لكم هي انها راه moins chère، رخيصة ما غالياش. HS الا عندك شي فتحه ولا عندك شي حبوبه ولا شي جرحه ولا شي حرقه ولا شي حاجة بحال هكا، بغيتي ديريها وتخرجي للشميشه، كديريها هي وديري فوق منها l'écran solaire، مثلا شي جرحه في وجهك الله يستر ولا في ايدياتك ولا شي حاجه. غندوز l'écran solaire. L'écran solaire ديالها فنه، كتليق لجميع انواع البشره، ما كتنشفش لينا. فهادي HAS، زعما ال SPF ديالها 50+. اغلب les écrans كيكون فيهم 50+. حتى هي sans parabènes و sans parfum و moins chère، رخيصه. هادي حتى هي زوينه. انا غنقول لكم حيت هادي انا خديتها انا، فغنحلها ونوريكم la texture ديالها كيفاش دايرة. ها نتوما البنات، زوينة فنه، ما كتخليش لينا la peau ديالنا مجيره وما كتزرقش البشرة ديالنا، ما كتزرقش، كتمشي لينا في la peau ديالنا بحال هي كتعطيك واحد ال bonne mine، كتعطيك واحد الاضاءة ولكن ما كتزرقكش. كاينين شي des écrans كيزرقوا، كتولي تحسي براسك معصوره كانها غير من l'écran. فهاد ال HS زوينه. المهم انا عجبتني هاد la gamme وجيت نهضر عليها، ماشي اشهار البنات، ولكن انا غير عجبتني هاد la gamme وقلت ندوي عليها. عندهم واحد ال crème dépigmentante هي هادي اللي كتحيد لينا les taches وكتفتح لينا البشره. المهم الكبيدات، بغيت نقول كيف ما قلت لكم عندهم هاد ال HS crème dépigmentante كنبقاو نحطوها على les taches. شوفوا راه لاحظتوا ان les taches اللي كانوا عندي في وجهي راه بداو كيتحيدوا. Crème dépigmentante فنه، خداوها من عندي البنات اللي جاهم حب شباب من ورا حب شباب خلى ليهم les traces. هادو كتبقاي تحطيها على la trace فيما عندك حتى كيتحيد la trace، عاد كنحطوها في la peau ديالنا كامله. علاش؟ باش كتفتح لك اللون ديال البشرة ديالك، كت unifier، كتوحد لك اللون ديال البشرة ديالك. المهم هذه فنه البنات والثمن ديالها رخيص، كنقول لكم رخيص. سولوا عليها، سيروا ال para وسولوا عليها. هذه راه ثمن رخيص مقارنة مع les anti-taches كاملين. انا اي حاجة تشكرات ليا من عند ال client ديالي ولا شفت عندها سمعه زوينة كنبغي نجربها ونهضر عليها البنات اللي كنعرف ولا الولاد ولا اي واحد ممكن يدير هاد les crèmes اللي وريتكم. واخر حاجة عندهم هي الصيف جاي، شنيوله كتقوى، الحبوبات كيوليو ينوضوا لوليداتنا، معقمه، ال grattage. هانت ما فيهش l'alcool بعدا، اول حاجة ما كيحرقش في la peau. هذا spray antiseptique، يعني فيك شي حبوبات في la peau ديالك، شي جرحه بغيتي تعقمي شي حاجة في le corps ديالك، اي حاجة. راه enfants adultes، يعني الوليدات الصغار والكبار. Ne tache pas و ne pique pas، يعني ما كتطبعش لينا في حوايجنا، en même temps ما كتحرقناش، يعني ماشي ما فيهاش l'alcool باش غادي تحرقنا في les plaies ديالنا ولا في شي حبوبه ولا هذا. فهادي حتى هي moins chère زوينه. فاهم حاجة هي ان هاد la gamme غنقول لكم انا على ضمانتي خذوها حيت خدمت بيها بزاف. وكملاحظه اللي لاحظت انا علاش جبت هاد les produits كاملين، حيت commandيتهم للمحل وقلت اجي نهضر لكم عليه. عندك بشره ناشفة وفيها les taches، خدي ال gel nettoyant، خدي ال crème émolliente رطبي بها من بعد ما تغسلي بال gel nettoyant. في الصباح غديري l'écran وفي الليل غديري l'anti-taches ديالك. Traitement مخيرة ورخاص. البشرة ديالنا ناشفة فغياخد gel nettoyant غسلوا به، راه واحد النقيطه منه، ديما كنقول لكم انا ديروا نقيطه وغتزيدوا شوية الماء وغترغويو، كونوا كشكوشه وغسلوا بها la peau ديالكم. من بعد غديروا la crème émolliente اللي غترطب لكم، غت apaiser لكم البشرة ديالكم، غتحارب لكم les taches، غتحيد لكم لا كاين شي تقشبير شي قشور. غتلاحظوا واحد الفرق، غتحسوا ب la peau ديالكم رطبه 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 رطبه. هادي ياك. وغتاخذوا la crème écran solaire اللي غديروها في الصباح، وفي الليل غتاخذوا l'anti-taches ديالكم. احسن traitement غديروا، احسن traitement. المهم البنات، بلا ما ندوخكم بزاف، كانت عندكم شي جريحه عقموا ب le spray وديروا la crème réparatrice. هذه شي جريحه، شي حبوبه، شي cicatrice، شي حاجة بحال هكا، راه هاد جوج سوبر، ما تبقاش عندكم شي tache، ماشي tache، cicatrice، ما تبقاش عندكم cicatrice ان شاء الله مع المداومه. الوليدات الصغار، les croûtes de lait اللي كيكون فيهم قشيرات من بعد الولاده، les nouveau-nés، هادوك اللي يلاه زايدين، كتكون عندهم قشيرات في la peau ديالهم ولا عندهم حبيبات رقيقين، راه ممكن هادي انا جاتني في ordonnance ال bébé يلاه زايد، يلاه خرجوه من السبيطار، عطاوه ليه هو وال gel nettoyant. وعلى تقليدي هادشي انا كنقولو حيت شفتو ديال la peau sèche à tendance atopique، يعني هذاك ال anti-grattage، apaise، répare، مهم nourrit، البشرة ديالنا كترجع كيف كانت وكترطاب وكلشي. يعني تغسلي بال gel nettoyant، ديري la crème émolliente، انا غنحاول نحط لكم les photos باش يبقاو، و بالنهار ديري l'écran solaire ديالك اللي فيها 50 SPF وكتليق tout type de peau، جميع انواع البشره. وفي الليل غديري ال crème dépigmentante éclaircissante اللي زوينة زوينة زوينه. كما كنقول لكم دائما، مع المداومة وديما تفاؤلوا خيرا تجدوه. بقاو ديما تقولوا انا خديت ال traitement غتوافقني باش توافقك. خديتي هاد ال traitement قلتي ما غديري والو، انا ما غدير لك حتى شي حاجه. فراه ال psychique تيلعب دور كبير. خذوا ال traitement نتوما فرحانين وباغيين la peau ديالكم تجدد وباغيين la peau ديالكم تزيان وباغيين توليو بلارات امورات، راه غادي ان شاء الله باذن الله. وهذا الشيء راه ممكن يديروا ولاد وبنات، حيت l'écran راه ما كتبانش، l'anti-taches راه غادي ديرها في الليل وفي الصباح تغسل وجهك ودير la crème émolliente ديالك، وهذا الشيء اللي كاين. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف وظريف عليكم. كنحماق عليكم، كنموت عليكم، ومبروك عواشركم. تهلاو ليا فريسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.